جيتك فرحة أيام الحياة وحلاها، مثل عيد رمضان ومثل عيد الضحية، ثالث أعياد عمري بالسنين وضياها، يوم فيها الوجود أعلن لناصر بداية زفافي لتنفيذ أرقى الزفات والشلال. جيتك فرحة أيام الحياة وحلاها، مثل عيد رمضان ومثل عيد الضحية، ثالث أعياد عمري بالسنين وضياها، يوم فيها الوجود أعلن لناصر مجيها، المشاعر تعبر بالقصايد والله جاتنا بعد قصايد من شعوري هدي، وفي منصور نعزف الحن الفرح وانتباه، شيله وعرضه ونلعب لها السامرية، من رجال كريم حالين من السواها، العطايات من دهل العطا من عطا، ما تغيرهم الايام والنار حيه، وان ذكرنا خواله ما لحقنا مداه، حاضر الوقت والايام الاوليه، حاضر الوقت والايام الاوليه، دايم الطيب فيهم يكسب الافضليه، القصايد من الفرحه دفعها الله، عيد ثالث يجي بعد الفضل والضحيه، جيتك فرحه ايام الحياه وحلاها، مثل عيد رمضان ومثل عيد الضحيه، ثالث اعياد عمري بالسنين وضياها، يوم فيها الوجود اعلن لناصر مجيه، المشاعر تعبر بالقصايد والله جاتنا بعد قصايد من شعوري هديه، في منصور نعزف الحن الفرح وانتباه، شيله وعاطه ونلعب لها السامريه، من رجال كريم حالي المسواها، بالعطايات من دهل العطا من عطا، ما تغيرهم الايام والنار حيه، وان ذكرنا خواله ما لحقنا مداه، حاضر الوقت والايام الاوليه، حاضر الوقت والايام الاوليه، جيتك فرحه ايام الحياه وحلاها، مثل عيد رمضان ومثل عيد الضحيه، ثالث اعياد عمري بالسنين وضياها، يوم فيها الوجود اعلن لناصر مجيها، المشاعر تعبر بالقصايد والله جاتنا بعد قصايد من شعوري هديه، في منصور نعزف الحن الفرح وانتباه، شيله وعرضه ونلعب لها السامريه، من رجال كريم حالين الاستواء، العطايات من دهل العطا من عطا، ما تغيرهم الايام والنار حيه، وان ذكرنا خواله ما لحقنا مداه، حاضر الوقت والايام الاوليه، حاضر الوقت والايام الاوليه، دايم الطيب فيهم يكسب الافضليه، القصايد من الفرحه دفعها الله، عيد ثالث يجي بعد الفضل والضحيه، جيتك فرحه ايام الحياه وحلاها، مثل عيد رمضان ومثل عيد الضحيه، ثالث اعياد عمري بالسنين وضياها، يوم فيها الوجود اعلن لناصر مجيه، المشاعر تعبر بالقصايد والله جاتنا بعد قصايد من شعوري هديه، في منصور نعزف الحن الفرح